السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. افتتح العرض على طول بمباراة قوية ما بين درو ماكنتاير وكودي رودز. لعبوا مباراة ممتازة جدا، كانت افتتاحية رائعة للعرض. شفنا أثناء المباراة تدخل من جيمي أوسو وسولو سيكوا على كودي رودز، ويحاولوا ان هم يمنعوه من ان هو يفوز بالمباراه. فطبعا سولو سيكوا عمل سومون سبايك على كودي رودز، فاستغل الموقف درو ماكنتاير وعمل كليمور كيك على كودي رودز وعمل تثبيت، وفاز درو ماكنتاير بالمباراه. رحنا بعد كده لبرومو من اندرادي، اتكلم وقال ان انا ما عنديش من صغري عائله مصارعه جدا، وعيلتي كلها مش موجوده في المصارعه، وكان عندي كذا مدرب من صغري وكان عندهم ثقه فيا. انا طبعا ما حطيتش كل ده في دماغي، وشوفوا انا وصلت دلوقتي لأنهي مكانه وانا فين دلوقتي. وعايز اعرفكم ان دي بدايه اندرادي ايرا، دي بدايه الايرا بتاع اندرادي، بدايه عصر اندرادي. فلسه برضو انا متحمس اعرف ايه اللي هيحصل في الاسابيع القادمه، ومتجه على ايه اندرادي. بعد كده نروح خلف الكواليس لكودي رودز، قاعد في مكتب الدكتور، ويجي له ادم بيرس يطمن عليه، فكودي رودز يقول له انا تمام ما تقلقش. فيجي له سيس رولينز يقف جنبه من غير ما يتكلم، يعني عايز يعرفوا ان انا قلت لك الاسبوع اللي فات ان انت محتاج حمايه ومحتاج حد في ظهرك، وانا موجود جنبك. بعد كده نروح لباتل رويال للسيدات، لتحديد اخر واحده هتدخل في ماتش اليمينيشن تشامبر للسيدات. لعبوا باتل رويال كويس. شفنا في النهايه راكيل جونزاليس او راكيل رودريجيز دلوقتي واقفه في الحلبة هي، وكان ناقص معاها زوي ستارك في الآخر، فرمت زوي ستارك بره الحلبة وجت تحتفل، الموسيقى ما اشتغلتش، فطلعت لها تشيلسي جرين من تحت الحلبة، وكانت لسه ما تمش إقصائها، فأقصتها راكيل رودريجيز، وفازت راكيل رودريجيز بالمباراة علشان تنضم ل إليمينيشن تشامبر السيدات. بعد كده نروح ل جاي اوسو يعمل برومو وهو ماشي يتكلم عن مباراته الليله اللي هتكون ضد جونتر، ويقول ان انا بقالي فتره ان انا هبقى بطل، وعارف ان انا عايز ابقى بطل. فجونتر انت بطل كويس وكل حاجه، بس انا هنهي المسيره الطويله بتاعتك النهارده، وكل ده هينتهي بمجرد انتهاء الليله دي. فطبعا بيحمس لمباراته في المين ايفنت ضد جونتر. بعد كده نروح للقاء ما بين نايا جاكس ضد ريا ريبلي. طبعا بتتكلم ريا ريبلي الاول، بتقول ان انا كنت متحمسه من زمان ومن صغري ان انا العب في بلدي استراليا، وده اللي هيحصل الاسبوع القادم في الإليمينيشن تشامبر. اخيرا هلعب في وسط بلدي وافوز ودافع عن لقبي هناك. انا كنت من 7 سنين كنت بقول ان انا ممكن اخرج من ال WWE لان ما كانش لسه عندي فرصه، لكن قلت ان انا هستمر واكمل، واديني وصلت دلوقتي للمكانه اللي انا فيها. فردت عليها نايا جاكس وقالت لها انا مش عارفه اقول لك ايه باللي انت بتقوليه ده، يعني قصه مشفقه جدا، وان انت بتلعبي، انا مبسوطه لك ان انت بتلعبي في بلدك، لكن انا هحرجك وسط اهلك كلهم وهفوز عليكي واخد اللقب بتاعك اللي انت عماله تقولي ان محدش قادر يغلبني فيه، وانا اصلا غلبتك قبل كده، لكن هيكون مباراه سكواش بينا. فترد عليها ريا ريبلي وتقول لها ان انا هكون فعلا موجوده وسط بلدي، وهتسمعي الناس كلها بتهتف باسمي وانا بفوز عليكي في المباراه. بعد كده نروح لجاكي المذيعة مستضيفة أرتروس، وبيتكلم عن يعني حياته، قصة حياته مع ذا جاجمنت داي. بيقول إن إحنا كنا وإحنا صغيرين أطفال، وجايب صورة وهم صغيرين وهم مع بعض في ذا جاجمنت داي. وجه قال إن لما داميان بريست اتكلم وسط الحلبة وقال إن كلكم بتحبوا أرتروس ما عدا أنا، دوت كسر قلبي.
ودلوقتي انا مبقتش خلاص اثق في الجادجمنت داي، وانا عندي دلوقتي اصدقاء جدد وهم الدي اكس، قصدي طبعا على دي اي واي، فبيقول الدي اكس تريبل اتش وشون مايكلز، وهنلعب احنا النهارده ومعانا زميز ضد جادجمنت داي وهنفوز عليهم. بعد كده نروح لبرومو من تشاد جيبل بيقول ايفار وفالهالا بقالهم فتره عمالين يضربوا في ماكسين دوبري، يضربوا في اوتس وفي توزاوا. النهارده هنحط حد للموضوع ده، فانا بقول لك يا ايفار تعالى واحد ضد واحد الليله دي من غير ما يعني من غير ما نقول لاي حد يدخل معانا ويتدخل في المباراه. فرد عليه على طول ببرومو تاني ايفار وقال له ان اللقاء ده انت بتتمناه، بس خلي بالك من اللقاء ده لاني انا هفوز عليك جامد بالمباراه دي، وآلهة الفايكنج بتوعي اختاروني ان انا اللي افوز في المباراه دي. بعد كده نروح لمباراه تاج تيم ثمانيه بين ذا جادجمنت داي ضد ارتروس وزاميز ودي اي واي. يلعبوا مباراه ممتعه وكويسه جدا. شفنا في النهايه داميان بريست يعمل شوك سلام على ارتروث ويثبته ويفوز في النهايه لفريق جادجمنت داي، وجادجمنت داي يفوزوا في المباراه. بعد كده نروح للقاء مع سامي زين، اتكلم وقال ان انا برضو خسرت الاسبوع اللي فات وضد ناكامورا، وكل مره عمال ابص لنفسي اكتر وافكر اكتر في ازاي هوصل لراس المنيا، ومش بس هوصل ان انا اوصل واكون اعمل حاجه تاريخيه في راس المنيا، فانا لسه عندي الاحساس ده وعارف ان انا هكون بطل في يوم من الايام. مهما كان الطريق صعب لراس المنيا انا عارف ان انا هوصل وهعمل شيء تاريخي، وانا بقول للناس كلها ان انا هكون بطل. بعد كده نروح للحلبة، تدخل باكي لينش وتتكلم وتقول ان ريا ريبلي بقالها فترة طويلة حاملة اللقب، وانا هدخل اليمينيشن تشامبر لأول مرة في حياتي، وهخاطر بكل ده وسط 5 كمان معايا في التشامبر، وانا في افضل حالاتي حاليا بس هم كمان في افضل حالاتهم، فهضطر ان انا اقاتل علشان افوز بالتشامبر واروح اقابل ريا ريبلي. فتدخل ليف مورجان وتقول ان انا متفهمه كلامك، بس انا ريا ريبلي خرجتني اثناء ما انا كنت في اعظم يعني مكانه عندي في كاريري، واصابتني لمده 6 شهور، فانا راجعه عشان انتقم منها، ولازم ان انا افوز بالتشامبر واروح لالاعب ريا ريبلي. فتدخل راكيل رودريجيز وتقول انتوا الاثنين بتقولوا ريا ريبلي ريا ريبلي، انتوا ناسيين ان ريا ريبلي هتلاعب نايا جاكس في اليمينيشن تشامبر، وممكن نايا جاكس هي اللي تكسب، فانا اكتر واحده فيكم قويه وقادره ان هي تفوز على ايا كان مين اللي هيفوز منهم الاثنين. بعد كده تدخل نايومي تقاطعهم وتقول لهم انا رجعت للدبليو دبليو اي مش علشان ارجع بس وعشان العوده وكده، لا انا رجعت علشان اثبت مكاني وارجع للمكانه العاليه اللي انا دايما بحلم بيها، فده اللي هعمله فعلا لما افوز عليكم. بعد كده تدخل تيفاني ستراتن وتقول لهم كل الكلام اللي انتوا بتقولوه دوت مش هيحصل، الموضوع ده بيتمحور حواليا انا، لان انا عايز اثبت للكل ان تيفاني ستراتن هي مركز الكون. فتدخل كمان بعدها بيانكا بالير وتقول لهم ان انا كسبت الاليمينيشن شامبر قبل كده وكنت فيه قبل كده وكسبته، فده اللي انا هعمله السنه دي، ان انا هحافظ على الستريك بتاعي في الاليمينيشن شامبر، فمفيش حد فيكم هيكسب، انا اللي هفوز وعشان اروح الاعب ريبلي. فتيفاني تيجي تتكلم ليف تيجي تتكلم، فتيفاني تقوم ضرباها والكل يبدا ضرب في بعض، فعشان نشوف نايا جاكس تدخل وتضرب في ال6 مصارعات كلهم وتخرج. ف يعني نايا جاكس كده احنا بالسيجمنت ده حمسنا لمباراه الاليمينيشن شامبر، وحمسنا الناس برضو لنايا جاكس ضد ريا ريبلي، فبرضو اظهرنا ان نايا جاكس قويه وتقدر ان هي تفوز على ريا ريبلي. فده كان فايده السيجمنت كله، كان كويس، وكل واحده اضافت يا ليه محتاجه تفوز بالتشامبر من وجهه نظرها. بعد كده رحنا لبرومو من جونتر بيرد على جاي اوسو، قال له انا عارف ومقدر اللي انت فيه يا جاي،
النهاردة هي أفضل أو أعلى أو أعظم ليلة في تاريخك، لكن أنت هتقابلني أطول حامل لقب الانتركونتيننتال تشامبيونشيب، ومحدش يقدر يفوز عليا في الحلبة. وده اللي هعمله النهاردة، هفوز عليك وهفكرك ان انت تحلم على قدك، ويخليك تحلم كل اللي انت بتقوله دوت مجرد احلام. بعد كده نروح لبرومو من شينسكي ناكامورا بيتكلم عن سامي زين، وبيقول ان انت يا سامي عمال تقول ان انا عايز اكون منافس عايز اكون منافس، انت مجرد واحد بيدعي القوة وبيدعي ان هو عايز يكون بطل، وانا اثبتت ده قبل كده الاسبوع اللي فات وهثبته تاني، وعايز اطلع للناس كلها وابين لهم ان انت ما تستاهلش المكان اللي انت عايز توصل لها. فتحدد في الاسبوع القادم مباراة بين شينسكي ناكامورا ضد سامي زين، فسامي يخلص من درو يلاقي بعده شينسكي ناكامورا، فهو مش عارف يعني. قال انا سبت التفكير من درو علشان افضل لي راس المنيا، فجاله شينسكي ناكامورا، فمش عارف لسه الطريق مبهم بالنسبه لي سامي زين. بعد كده نروح لمباراه بين ايفار ضد تشاد جيبل، يلعبوا مباراه كويسه يقدم فيها تشاد جيبل اداء رائع، ويعمل في الاخر الانكل لوك على ايفار ويخلي ايفار يستسلم ويفوز تشاد جيبل بالمباراه، ويدخلوا طبعا الفا اكاديمي يحتفلوا مع تشاد جيبل. بعد كده نروح للقاء مع درو ماكنتاير خلف الكواليس، يتكلم درو ويقول اني غلبت كودي رودز النهارده، وانا تاني واحد يغلبه من فتره طويله جدا، وانا لازم افوز في واروح العب الاسبوع القادم في سماك داون الانات وافوز عليه، واروح بعد كده على طول في استراليا وافوز بالتشامبر، علشان لازم افوز بلقب العالم اللي الناس كلها تستحق ان هي تشوفني وانا شايله. وانا بعمل كل ده مش علشاني، علشان الجماهير وعلشان خدمة راس المنيا. بعد كده نروح لبرومو خلف الكواليس من ذا نيو داي، ويقولوا ان هم يقولوا ان احنا افضل فريق تاج تيم موجود في WWE، وبنعمل افضل شغل وبنقدم افضل اداء من سنين، والنهارده امبريوم منهم هيخسر جونتر ضد جاي اوسو، وامبريوم هيخسروا تاني قدامنا لان احنا افضل منهم بكتير ومحدش هيوصل للليفل بتاعنا. فاحنا بنتحدى امبريوم الاسبوع القادم في مباراة ستريت فايت بدون اي قواعد. فتحددت فعلا الاسبوع القادم في عرض رو مباراة بين امبريوم ضد ذا نيو داي، مباراة ستريت فايت. بعد كده نروح للمين ايفنت بين جونتر وجاي اوسو، مباراة على لقب القارات. يلعبوا مباراة ممتازة طبعا كالعادة، جونتر بيقدم مباريات ممتازة، وبرضه جاي اوسو ابدع في المباراة وقدم مباراة رائعة. شفنا جاي اوسو كان بيعمل الفروك سبلاش وكان خلاص قريب من ان هو يفوز بالمباراة، فسمعنا ان الجرس رن وبنبص لقينا ان جيمي اوسو هو اللي رن الجرس علشان يبطل المباراة ويوقفها، فيخرج جاي اوسو ينط على جيمي اوسو هو والسكيورتي ويطلع علشان يعمل الفروك سبلاش، فيخطف يقابل جونتر برجله جاي ويعمل تثبيت سريع ويفوز جونتر بالمباراة ويحتفظ باللقب بتاعه، ويخرج من الحلبة علشان يطلع جيمي اوسو يضرب في جاي ويعمل كذا فروج سبلاش عليه ويقول له ان انت مهما كبرت انا هفضل اخوك الكبير. فينتهي عرض الرو على كده. بصراحة كان عرض كويس جدا استمتعت بيه، كان فيه وجبات دسمة من المصارعة ومباريات كتير قوي عجبتني بصراحة، فعرض ممتاز ويعني جو هوم ممتاز بالنسبة لي الإليمينيشن تشامبر. فتقييمي لعرض رو الليلة دي هو 8/10. قولوا لي انتوا آراءكم في التعليقات، واستنوا حلقة توقعات إليمينيشن تشامبر يوم الخميس القادم الساعة 7 مساء توقيت القاهرة. طبعا عرض إليمينيشن تشامبر هيكون يوم السبت الساعة 12 الظهر بتوقيت مصر، فبالتالي مش هلحق ان انا انزل حلقة تحليل سماك داون، فمش هيكون في تحليل سماك داون القادم علشان هينزل اليوم السبت تحليل عرض إليمينيشن تشامبر، واتمنى انه يكون
عرض ممتاز زي التوقعات. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اشترك في القناه لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.